صحيتو ليكيب ان شاء الله تكونوا ملاح. سامي معاكم اليوم حنحكوا على كونسول ديمونديتها لي بزاف واللي هي سيجا ميجا درايف اللي اسمها ثاني سيجا جينيسيس في الامريكان. واسمها جينيسيس في الامريكان خاطرش ما كانش كان شركه عندها الحقوق تاع اسم ميجا درايف في الامريكان. المهم سيجا ميجا درايف ولا سيجا جينيسيس كانت لا كونسول سيجا اللي عندها الشهره الكبيره كاع. دارت تباعت تقريبا 40 مليون دو كونسول وفاتت سوبر نينتندو في الامريكان بزاف العوام. علاش كانت عندها الشهره هذه؟ بيان سور على جال لي جو، كانوا فيها دي جو كيما سونيك، هذا اللي تباع اكثر، مي سورتو سونيك 2 هو اللي كان عنده لي كريتيك ملاح، شغل الناس تعرفوا بلي شغل جو خارق للعاده. كانوا فيها بزاف لي جو شابين كيما بيتفول بيان سور مورتال كومبا خرج ثاني سوبر نينتندو، مي بزاف الناس تقول لك خير لا فيرسيون تاع ميجا درايف على جال المانيطه. المانيطه دوزيام كونسول تاع سيجا اللي خرجت في 88 في الجابون، في 89 في امريكان، وفي 90 في درايف. كانوا فيها 3 فيرسيون مي اللي معروفين سي 2 1 و 2 سورتو. هذيك ال1 وهذيك 2 بون، هذه جينيسيس مي كيف هذه ميجا درايف 2. ما فيهاش ديفيرونس كبيره ميزا بار كو لا كاليتي تاع الصون في الاولى خير في الدوزيام. داير فيها ميم بريز جاك من القدام، هنا كاين بريز جاك، هذه برك صغيره عليها. ثاني تخرجوا فيها بزاف لي زاكسيسوار كيما سيجا سي دي. سيجا سي دي تحكم لا كونسول تاعك زعما ميجا درايف 2 الاولى. طب عندك كونسول ميجا درايف 2 دير لها اكستنسيون سيجا سي دي ولا ميجا واسمها سيجا سي دي في امريكان وميجا سي دي في اوروب وفي الجابون. طاك تولي عندك كونسول تمشي بلي سي دي. وكانوا كاين دي جو اللي كانوا غرافيكمون خير في الميجا سي دي باسكو فيها بروسيسور زياده. ديزاين تاعهم لعب دور كبير ثاني في لي فونت. المانيطه تاع جينيسيس وتاع ميجا درايف كيف اللي دارت الشهره تاع سيجا هي ليماج ديالها كانت تبان شغل شركه ماشي تاع دراري صغار كيما نينتندو، كانت اكثر زعما الكبار ولا المراهقين التينيجرز لي زادوليسون. وكان شغل راك شايف سونيك جاي محشرف ماشي كيما ماريو ويتو. بيان سور في الامريكان التينيجرز كانوا دوبل اللي يحبوا سيجا كو اللي يحبوا نينتندو باسكو كانت بان بلو كول. وكانت لا كومبان ماركتينغ ديالها كانت قويه بزاف. جينيسيس دوز و نينتندو تسمى ميجا درايف دير واش سوبر نينتندو ما ديرش ولا لا نينتندو ما ديرش باسكو كانت مازال ما خرجتش. البلاست بروسيسينغ هذا التيرم ماركتينغ بلاست بروسيسينغ كاع كان يقول لك واو بلاست بروسيسينغ ميجا درايف فيها بروسيسور خير تاع نينتندو او بلاست بروسيسينغ. هادو هما لي تيرم لا كومبان ماركتينغ اللي داروها في الامريكان كانت قوه تيرمون قوه كو نينتندو لحقت تكذب على المبيعات ديالها باش ما يقولوش الناس سيجا فاتتها. نينتندو كذبوا قالوا بلي باعوا اكثر من اللي باعوا. بون في اللون تيرم نينتندو باعت 10 ملايين اكثر، قريب 50 مليون سوبر نينتندو، مي سيجا كان عندها بلوس دو بارو دو مارشي في الامريكان. بيان سور كاين بزاف لي جو شابين في ميجا درايف، مي سونيك يقعد لي روا تاع لي جو هذوك، سورتو سونيك 2 اللي كانوا اون ريفيرونس في لي جو دو بلاتفورم. جولدن ناكس العنف ديالك القباحه، ايكو دولفين تلعب دوفان جوج شباب بزاف ريفيرونس اوريجينال. عندك ذا ريفنج اوف شينوبي قمه تانيت. جانستار هيروز جو تاع تريجر ستوديوز. كوميك زون شباب بزاف. ستريت اوف ريج مشي وضرب معروف تانيت. شادو رانج هذا جاي سايبر بانك بيزار شويه. فانتزي ستار ار بي جي سوبر شباب. كاستلفانيا شكون ما يعرفش كاستلفانيا اقتل لي فامبير. شانيك فورس ثاني تاع بي جي كان اسطوره في الوقت. داني قال لك خير تاع سوبر نينتندو خاطش عندك سيف. هي الحكايه تاع الميجا درايف ولا جينيسيس ان شاء الله تكون عجبتكم. انا حندير عليها فيديو طويله في يوتيوب. مرحبا بكم في يوتيوب. قولوا لي واش من كونسول ولا واش من جو نهضروا عليه المره الجايه. والسلام عليكم.